اوجه كلامي كل انسان بالعالم، الاحياء لا الاموات منهم، ولو ان اكثرهم امواتا ولكن لا يشعرون. يشعرون هم احياء ولكنهم اموات في حقيقتهم وما يشعرون. اسمع، علي بن ابي طالب في كل المصادر التي نقلت هذا الخبر، وهي من المصادر الحقيقية الواقعية. ما الذي تقوله هذه المصادر؟ تقول حينما توجه علي بن أبي طالب إلى باب خيبر، كان يقف خلفه آلاف، أي مؤلفة، آلاف. الخبر الحقيقي يقول آلاف، ما قال ألف ولا 5 ولا 10، آلاف مؤلفة من الملائكة، جند من الله لمساعدة علي بن أبي طالب ولنصرة علي، لنصر علي، لأن الله يريد ينصر علي، لأن عليا يريد أن ينصر الله. فبالمقابل واحد واحد، الله راد ينصره لأن عليا أراد أن ينصر الله، فبعث له، أرسل إليه آلافا مؤلفة. هاي الحقيقية تقول المصادر. أما أكو مصادر تقريبا بها ضعف شوية، إذا قالت 5000 أو 10,000 الله يعلمهم، ما تعرف، 100,000 يجوز، 200,000، وإلا باب. أنت عقلك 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 عقلك، وزن عقلك. أكبر حجم هسه رجل بالعالم هذا يلعب أثقال، شو يقدر يشيل؟ يقدر يشيل وزن، لكن يقدر يقلع؟ حبيبي، الذي تقف معه الملائكة ويرسل الله إليه ملائكة، فمن يكون هذا الرجل؟ وما هو هذا الرجل الذي يبعث الله إليه ملائكة وينصرونه ويساعدونه؟ إنه رجل غير طبيعي، ليس كالرجال، وليس كأي إنسان، وليس كأي بشر من البشر. واحد أرسل له الله ملائكة يساعدوه هيجي، من هو؟ بس علي بن أبي طالب الإمام. ما نتحدث عن الأنبياء والسلف. هذا علي بن أبي طالب أيها الإنسان العايش على هذه الكرة الأرضية، اسمع هذا الكلام، اسمع هذا الكلام. لا أريد أقنعك ولا أريدك تصدق، تريد ما تصدق، تريد ما تقنع، هذا الشيء حر، أنت بكيفك، يخصك، ما له علاقة بيك، ما لنا علاقة بيك إحنا. لكن إحنا مجرد نريد نوصل لك شنو؟ أنه أكو هيجي في الناس الله يرسل لهم ملائكة. ايش قد عظماء هؤلاء الناس الذين يرسل إليهم مثل علي بن أبي طالب ملائكة وينصروه. ما أريد أوصف لك علي ولا حتى قليل، أبد أبد ولا قليل. إذا قلت دقيقة تصير 10 دقائق وأني ما موفي نقطة، خليني ساكت. علي ما أقدر أوصفه ولا حد يقدر يوصفه، القلم يقول أنا عجزت عن وصفه، كافي. الكتب كلها تحدثت قالت لا نستطيع أن نصف عليا لأنه شيء عجيب غريب، كافي والسلام. فهذه استشهاد هذا اليوم، هذه مناسبة استشهاد علي بن أبي طالب. قولوا السلام عليك يا علي بن أبي طالب يا أمير المؤمنين، حتى تترجمون تقدرون هذا الكلام، رددوا. فإذا قلتم هذا الكلام ستشعر أن قلبك صار قلب إنسان طبيعي. الآن تشعر بي، مو بعد شوية، الآن قول هاي الكلمة وشوف. أنا مو جاي رغبك مثل دول اللي يقول قول وقل، لا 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 لا. السلام عليك يا علي بن أبي طالب ورحمة الله وبركاته. أنا أقول. ما ابخل، لان اريد انا انتفع منها. تريد انت هم تنتفع؟ تريد تستفاد؟ قولها. ما تريد تستفاد؟ روح، كفيني شرك والسلام.